الحمد لله، الشكر لله. من بعد ما صيفط الزيت لطنجة والرباط لتامسنا، طلعنا نشوفوا الزيتون تبارك الله كيفاش داير. ها هو الزيتون تبارك الله، هذا هو الحجم ديالو، اللهم بارك، تبارك الله ما شاء الله. هذا العام ان شاء الله غادي يكون الزيت رخيص والزيتون تا هو يكون رخيص ان شاء الله، في متناول الجميع. هانتوما الزيتون تبارك الله كيفاش داير، كل حبه يا حبه. هذا كله من فضل الله سبحانه وتعالى. مشروع الامل بجبل بولال مستمر بفضل الله تعالى. ها اللهم بارك. بالنسبة للغله الاخوان، راه وفيرة هذا العام تبارك الله ما شاء الله. هذا كله من فضل الله سبحانه وتعالى. ها فين ما مشيتي تلقى الزيتون تبارك الله، اللهم بارك. هذا هو الحجم ديال الزيتون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الشكر لله، هذا كله من فضل الله سبحانه وتعالى. ملي كتكون عندك شي حاجة نقية وسط العام مزيانه، كيكون عندك النفاد. هاد الزويته هذه بلديه 100% وثقيله تبارك الله وحلوه. هذا الصديق ديالنا، اللهم يسر، مع برا الجالية المغربية مقيمة في اوروبا، قال لي خاي بلال ولدي راه كيبغي الزيت حلوه. دابا صيفطنا له الزيت الثلاثيه. الزيت الثلاثية هي كتكون خليط ما بين الزيتون كحل وخضر وحمر، كتشطي هاد كله بحال هكا، كتجي ثقيلة وعسليه. المهم عنده 20 يترو، صيفطوا له مع ال car ديال طنجه، كيخرج من مع 11 ديال الصباح، كيوصل لطنجه مع ديك 4 ديال العشيه، 3 العشيه. وهذه ديال الفقيه ديالنا السي احمد، الناس ديال الرباط تامسنا، تحية الناس ديال تامسنا. داك client ديالي كل عام كيدي من عندي، الحمد لله والشكر لله. الانسان ملي كيكون عنده شي حاجة مزيانه راه كيكون عنده دائما نفاذ في السلعة. هذه 10 يترو، اللهم بارك. بالنسبة للناس اللي كتسولوني على الناس اللي كيسولوني على كرموس، كرموس الاخوان هذا هو ال dépôt ديال كرموس كامل، ياك باقا ما تدخلش كرموس الاخوان مرة. هذا الشيء هذا كامل غير الحايل ديال العام الاول، ولكن هذه جديده، ولكن هذه الباكور، هذه الباكور كيما كدوشي بزاف، يعني سيمانه خصك تكون كليتيها، فهمت الاخوان؟ يعني وهذوك الشيء، هذا الشيء هذا كامل حايل ديال العام الاول. يعني من الاحسن انا اللي كيصوني عليا كيقول لي كرموس، كنقول له حتى العام الجاي ان شاء الله، حتى شهر 8 ان شاء الله بعد نبداو الكرموس، 15 يوم نبداو ان شاء الله الكرموس جديد. ودابا كيف ما هذا الاخوان غادي كارطوني ان شاء الله باش تمشي في امان الله وحفظه. خاي بوس ناصر هو حضر معنا، تبارك الله. خاي بوس ناصر، تحية. منتوجات جبل بوهلال الفلاحي، مشروع الامل مستمر بفضل الله عز وجل. ها ناس ليها تبارك الله ما شاء الله. انا خاي بوس ناصر هو صابنا ال colis. دابا هذه غادي تمشي مدينة طنجه ان شاء الله، وهذه غادي تمشي مدينه الرباط تامسنا. هذه ديال الصديق ديالنا محمد من هولندا. دابا فوتو تقدم من عندي وعجباتو الزيت، قال لي اخويا ما عندهاش حاجة ان شاء الله راه تصيفط. من بعد ما صاوبنا الاخوان الكوليات البارح بالليل، دابا غادي نهودوا المحطة ان شاء الله باذن الله باش نصيفطوا هذيك السخره. غادي تمشي ان شاء الله باذن الله مدينة طنجه، من طنجه ربما تمشي لهولندا، وسخره غتمشي لتامسنا ان شاء الله باذن الله. ايوا اخيرا وصلنا للمحطه، هي هذه، اللهم يسر. هذه ان شاء الله نصيفطوها مع الدري صاحبنا اللي ديما كنصيفطو معاه. ندخلوا ولا؟ محمد اخي، ال car ديال الوسام راه هو هذا، الله يسخر. السلام عليكم سي احمد، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير؟ 10 يترو الزيت ديالك هي هذه اخي. انا صيفط لك ال car ديال STT، صافي. انا نعطيك الرقم ديال الشيفور اللي غادي تواصل معاه. ال car ديال STT راه هو هذا. هذا اللهم بارك، تبارك الله ما شاء الله. هذه صلاغوه ديال بوهلال، شوف كيفاش تبارك الله حامله. هذا كله من فضل الله سبحانه وتعالى، والحمد لله الشكر لله ان صلاغوه هذا العام دايرة 3 درهم باش كلشي يشريها. وحتى الزيتون ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله هذا العام هذا غادي يكون رخيص مرة، واحد الثمن مناسب، والزيت تا هو غادي واحد الثمن مناسب باش الدرويش ان شاء الله الرحمن الرحيم يقيس الزيت وداكشي.